السلام الله عليكم، صباح الخير. يقال رحلة الألف ميل تبدأ بخطوة. إن شاء الله أولى الخطوات في رحلة الصعود إلى قمة غنين إن شاء الله الرحمن الرحيم. نتوكل على الله سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على حبيب رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. كما وعدناكم متابعينا الكرام، اليوم سنقوم برحلة الصعود إلى قمة جبل إغنين. أيت مديستما تيفاوين غدان السنون والمند لهنا تظليت ربي خفو مزانا سيدي محمد صلى الله عليه وسلم. مكنا وننا تخيزرين استخاتي كنتا هاد ناري سيخف نتي الشوت نض القمة ندرار نغنين اليد دا دوني ندرو تيولا فيني غذان أرثنا نجاوك نجين لمعان قيمة ديننا. يلا متابعينا الكرام، احنا دابا بدينا من بعد ما نزلنا في تيزي. هنا كتبدا الرحلة ديال المشي على الاقدام، انا وخويا محمد كما كتشوفوه، محمد هاشم. مرحبا بك السي محمد، صباح الخير. ما يتعنيك؟ لاباس بخير. بخير لاباس الله يحفظك السي محمد. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الحمد لله. يلا غادي ندكال ندانا ان شاء الله سي غنين نمشي داغوني غسليغ النور زدين نختصر ان شاء الله. يد التيزي غدان التيزي حلان قيمة ديال غالنا ان شاء الله. نتر التوفيق زي ربي سبحانه وتعالى كون يعاون ربي رتاح جميع. سن ولو ما ذاك يسوي كاين اللي يهضر معاه ولا ما ذاك يسوي. يلا مع موح موح وموح جيتيني الموح تربت الدان عزيز. المهم خلق الاجواء. الله الله جو زوين. مرحبا سارون. يلا تا هذا النشاط هذو دوك المحمد. بارك الله عليك. يا الله يحفظك الدي محمد. الله يبارك فيك اودي السي محمد السي سعيد. الله يحفظك. عاود سي لنا محمد. ياك شقاه إنه محمد محرا نبدا. وفعلا أنا نطلع من درتي ثاني غير نيت غير محرا نبدا. دي سي ربي الخير. آمين. الله متابعينا الكرام، حنا دابا في تغبلوت نوض اغبلون شخشوخ عين اشخشوخ او شخشوخ. يعني غير غادي تعمر، غير غادي تعمر، غادي تعمر. انت تعمرت صافي، عمر انت. تخيل مشينا التنايم يمينين غير عزان اغبلون شخشوخ. تخيل ذاك يانا غير يقرانا كاسي محمد. نعم. تخيل يانا غير يقرا مش تاوي ثمن. اييه. قيم من ومن سافلا. اييه اغبلون شخشوخ يا. اغبلون شخشوخ. ديت خاتيك ابيتينينا اغبلون شخشوخ. يعني سافلا وريت قيم ومن دغ ونرى دي تخيل تا ومن. لا صافي يا مان ديت خاتيك هي لا فنسن. لان متابعينا الكرام كما سمعتوا خويا محمد قال بان هاد العين سميتها اغبلو نشخشوخ، وهي اخر نقطة اللي كيتزودوا فيها بالماء باش انهم يكملوا الطريق للقمه. يعني اللي جا حتى لهنا يعمر الماء ديالو باش يطلع، حيت اخر نقطة غادي يلقى فيها الماء هي هذه. دابا غنسقيو الماء ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نستمروا في الرحلة ديالنا. أصوت نوما سي موح. حلال مليح، إيه نقول مليح. غتسود. شمنا. بسم الله. تبارك الله. تبارك الله. سوزي الكيسان. هذا تزيد. انتينس. هي سيسان مثلا. ها؟ ايه يه مشتيني وضغطت محمد؟ تفروت؟ تفروت نسوان. نسوات؟ نسوان. نسواك؟ نسوان. نسوال. تفروت نسوال. نغنين. هذا ماشي القمة يتخيك يا محمد. ماشي دغيك كذا ناقل القمة، تسول القمة سيورين، دينوز. المتابعين الكرام، احنا دابا بدينا في المرحلة الصعبة، ياك تخيل شقان بالله؟ ها؟ دابا كما قال السي محمد، هنا بدات المرحلة الصعبة من هاد البلاصة اللي تيقول لها تفراوت نسوال. بدي بردان تخيو هنا محمد. وهاتيك شو تخاتيك. اها. يحلا يزلي. يزلي. سيدي تخاتيك كي من مقرتنا. منيت؟ هاتي هات نوف اللهات. تهات. يعني اللي تخنيتي شقا ديال. سيا ازل الماضي فوز الماضي شقا. لا لا ماشي ديال ماشي ديال البحيرة اللي داك سمعت غريب وراك تبين غير. عرفتي ما يدير محمد؟ يبين زي لا؟ لا يبين لا. وليت تبان. يبين. اكو وزوين ها؟ كافي. ها. لا لا. صافي. المهم انا حلال النارية قال المهم. صافي. سمعتوا خويا محمد قال لكم غادي نمشيو على واحد الطريق هنا، اما هادي فيها طلع بزاف. قال لك نمشيو مع واحد الطريق هنا شويه بشويه تنطلعو ان شاء الله. ان شاء الله. تريد سعيد دير هاتي. تيغ دي السيف حريف ولولا يمان. ديال دي. إيه لا يخدم الجزائر. لا لا. شوي لا جيك هادي هاتي. هادي ترين الزهر وقتنا. يتخيل لا ابراهيم وسعيد. لا خذي الزهر ابراهيم وسعيد. هادي ترين الزهر. كيف؟ تخيل هادي لو ما زيد ديال مني دار. ديال. هذا يسمع. هاتي تبارك الله. نمشي مقن السكريات بعدا. طاقة حلا. ما إذا تلقى الطاقة مقري تلقى أمان الله ماشي مشكل. نمشي مقن السكريات تاع السكريات الطبيعية. مانيت؟ تيناري تبان هون. واحد. ماتيش. هاتي. وين غادي زوركي. هكا. هادرار؟ زوركي. زوركي. وتخدرار. المهم انت السكريات الطبيعية. هو. شوف شوف شوف. الله يعطيك الخير. مازال مستمرين معكم متابعينا الكرام كما كتشوفوا لحظات بزوغ الشمس كما كتشوفوا حنا باقيين مستمرين في الطريق. من طبيعة الحال الطريق ما سهلاش، كلها صعود، وحنا كنكبدوا مع انا وخويا محمد. الله الله الله. متابعينا الكرام ما عندي ما نخبي عليكم، صعيب لكن غادي نستمروا. هاكا سي محمد ما نسدو ما نكمل ابريد قريب لم يقلو حلال وين نبقى نكمل ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله يكمل ربي يسر خير. امين. غير باش تيسين ما يمينين عزان اثوري وهين وين ذن هذا فين غيزرين باش هذا ارتف من الفيديو وجادي نمشي تخافي تفرج مديش يعني زدرت يا هذه لاني برداني غزاف الا لوحلان لا نتفكاش ياك سي موح ورداني كتاف الفيديو جاد ايوان ضروري ما قمت تضحيه على بداني يلا اللي شاف لك اللي شاف لك. المهم كلشي وهن قول من مينين عزان مرحبا صارون يا غنسول قبل ان شاء الله قيمه ديدا يوم ودو يتخنق. متى ياي تيدا زد البلان صافي. صافي غاني زار السي محمد. صافي الله يعطيك الصحة. كنت غادي السين غا ملقاق ياك. شوف يا تيني بارك الله ناس تيني يزن تبارك الله في مدينة ثانيت حتى تبارك الله. والله الا المعجزات شوف تبارك الله شوف كيف يخفون لنا الجبال سبحان الله العظيم. واو سبحان الله. دابا متابعينا الكرام في هذه المرحلة فيها غير الصعود، يعني ما كاين حتى شي بلاصة يعني فين غادي ترتاح، وين ما غاديش نرتاحوا حتى للمرحلة الثانية فين غادي نفطروا ان شاء الله كما قال لكم خويا محمد. كما كنشوفوا هاد راه ال niveau ديالي دابا هذا، ها انتم يعني واحد الطلعة صعيبة ياك السي محمد. اييه. بغي والو ما كيسول فيها بنادم ديال عرف لا. يعني هنا غادي نحبسوا التصوير حيت كاين الطلعة بزاف. غادي نمشيو حتى البلاصة فين غنفطروا ان شاء الله، وغادي نديروا شي لقطات اخرى. يلا نخليكم متابعين الكرام حيت كاين الصعود وصعيب بزاف. يلا. وايت ما دي ستمان ودينا وريد قصحنا واحد الشوفه ديال المنظر واعر. واو واو واو. المهم تنولي تسالو غارديت غاديك انت مخمخت. يلا انا هي الفطور ديال متابعينا الكرام. هنا غنفطروا ان شاء الله من بعد ما جينا واحد المسافة طويلة بزاف. الله الله الله، شوف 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 شوف. ها شوف ما يخلق ربي تبارك وتعالى، يمشي دا يخلق الجبال، يخلق الدنيا. واه سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. ما يوفني دي مشيت تخميت درني تقيمتي تحفوتي نووي. ها شوف يمشي بنادم يحلال يتبدل غير مرة مرة. تبدلت غير من تزير سياسة الدنيا تداو الدين تريد من نيت قيمتي قوي خدمت النيت ولا المناظر خدمت لا. لا. وما دين تنيت. واش النيت؟ ايوا تبارك وتعالى ربي يمشي تيخلق الدنيا. تشوف سبحان الله العظيم، خلق الله ما يشاء. شوف هو شوف المناظر، شوف مشيت هي الدنيا. تشوف الا ودوك تزرين يمشي تخيتي يمشي هاتيك. ها معقولة غير تنيت مباشرة كلشي complet. نصحى نصحى. استوى الدوي خشاني كسون أنجم يتو البرات التلفزات نواتاي خاصني غاشواني غاشي تسنت ولكني غير خفنت وجا. أيماني نفضل عشي خفنت وجا ديال. السلام عليكم. صافي السلام عليكم. السلام عليكم. شوف هذا، شوفوا متابعينا الكرام، العظمة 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 العظمة، قسما بالله إلا شي حاجة زعما كتبان لكم العظمة ديال الله سبحانه وتعالى. يا ربي يا بابا حيدة درسي ورياسي حفانا. je pense que le sommet باقي فيه، أمان غازل حيت انا اول مرة كنجي ما نكذبش عليكم. لا تدري ومن ناشط مع راسي. شوف شوف يعني شدة المنحدرات هنا وهنا، يعني منحدر خطير سبحان الله. واو وموح وموح. صراحة جولة ممتعة، تمنيتها لكم جميعا، وكنتمنى ان هاد الطاقة وهاد سامحني وبدلني ذي وهذا رشان. يا سلام يا سلام يا سلام. ثم بحيرة بلويدان راه فين كتبان، وهنا أزغر، يا زغر عندك العزان أو السهل. ربي سامحها غرب. يعني جو ضبابي ما كيعاونش عندنا باش تبان مساحة، عفوا باش تبان المسافة، يعني كاين الضباب. شوفوا شوفوا هاد العظمة سبحان الله. شوف هاد الجبل هذا شي حاجة كتشدني ليه من الصغر سبحان الله العظيم. يلا نفطروا هنا متابعين الكرام، ومن بعد باقي تابعنا الطراجي طويل ان شاء الله يكون خير. باقي دابا ملي غنفطروا ان شاء الله الطريق طالعه من هنا، طالعه من هنا وغادي حتى الفوق، وغنمشيو على طول هذا المسار حسب اللي صرح به خويا محمد. يلا نفطروا ان شاء الله ونستمروا. هنا ها هو ولا نكشوض هو خسر نكشوض يغزيفن. باش هادمي؟ باش هادين كرير الجميلة. ها؟ باش هادين جبت تيركين. انت يوسي هياك. غيرت كلشي دينا. كلشي تما. توخ. إذا تخوطي لاي. لا. ما. راه دي جبدك شوية تيركين. سيرك الشطاق قلنا نيت نواخذ. النبي كذا انا هذا سنتي خشنتي سنتياش. انت خص او ميزات كشو زيد غنبايت تغلي مشي هي غاسم كريس دغي. هذا راه سنتي سنت باش ها يجي سنتي سنت باش دي سنتي تفسيه. ونيريا من وثي عطنيني. ها صافي غير هي تنا غير هي الزيت ناض اتني شويه. خصها انا غادي 7 خير كاين شكون قد غير زكات القند فراسك. ها كيفاش نسير البراتيك.